بين الإصرار والتخلي ضمن المكونات الشخصية. يواجه الإنسان صراعا بين الإصرار والتخلي. الإصرار المقصود هنا هو القوة الداخلية التي تدفعنا للمضي قدما رغم كل العوائق والصعوبات التي قد تواجهنا. هو العزيمة والإرادة التي تمكن من مواجهة التحديات بشجاعة وثبات. أما التخلي هنا فهو القدرة على الانسحاب من التحدي وقت يكون التعامل معه خارج الاستطاعة. عندها يكون التخلي مخففا للضغط ومريحا للنفس. هذا لا يعد هروبا، وإنما هو فهم سليم للموازنة بين الممكن والمستحيل.